اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا ذا المن ولا يمن علي يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام لا إله إلا أنت زهر اللاجئين وجار المستجيرين وأمان الخائفين. اللهم إن كنت كتبتني عندك في الكتاب شقيا أو محروما أو مثرودا أو مقترا علي في الرزق أو أحد من المسلمين فامح اللهم بفضلك وإياهم شقاوتي وحرماني وتردي وإختار رزقي وأثبتني وإياهم جميعا والمسلمين عندك في الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات. فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك الكريم صلى الله عليه وسلم يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده الكتاب. إلهي بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم إنك أنت الأعز الأكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أقسمت عليك ببسط يدك وكرم وجهك ونور عينيك وكمال أعينك أن تعطيني وإياهم مع المسلمين أجمعين خير ما نفذت به مشيئتك وتعلقت به قدرتك وجرى به قلمك وحات به علمك. واكفنا شر ما هو ضد لذلك واكمل ديننا واتمم علينا نعمتك. تولى قبض أرواحنا بيدك حسابنا بنفسك. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام لا إله إلا أنت زهر اللاجئين وجار المستجيرين وأمان الخائفين. اللهم إن كنت كتبتني عندك أو أحد من المسلمين في الكتاب شقيا أو محروما أو مثرودا أو مقترا علي في الرزق فامح اللهم بفضلك شقاوتي مع المسلمين وحرماني وتردي واختار رزقي وأثبتني وإياهم عندك في الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات. فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك الكريم المرسل يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده الكتاب. إلهي بالتجلي الأعظم
في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا مع المسلمين جميعا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أقسمت عليك ببسط يدك وكرم وجهك ونور عينيك وكمال أعينك أن تعطيني مع المسلمين جميعا خير ما نفذت به مشيئتك وتعلقت به قدرتك وجرى به قلمك وحات به علمك، واكفنا شر ما هو ضد لذلك، واكمل ديننا واتمم علينا نعمتك، تولى قبض أرواحنا بيدك، حسابنا بنفسك. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، لا إله إلا أنت، زهر اللاجئين وجار المستجيرين وأمان الخائفين. اللهم إن كنت كتبتني عندك أو أحدا من المسلمين في أم الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقترا علي في الرزق فامحو اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وتردي واختار رزقي، واثبتني عندك مع المسلمين في أم الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات، فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك الكريم المرسل: يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. إلهي بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا مع المسلمين جميعا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أقسمت عليك ببسط يدك وكرم وجهك ونور عينيك وكمال أعينك أن تعطيني مع المسلمين جميعا خير ما نفذت به مشيئتك وتعلقت به قدرتك وجرى به قلمك وحات به علمك، واكفنا شر ما هو ضد لذلك، واكمل ديننا واتمم علينا نعمتك، تولى قبض أرواحنا بيدك،
حسابنا بنفسك آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد